صباح الخير البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحيحه؟ كي غاديين مع هاد العطله؟ كي غاديين مع الحرارة اللي راها كاينه؟ الصراحة الحرارة قبل وقتها. كيف دايرين؟ صراحة طولت الغيبة عليكم، ولكن كنتمنى يكون تفاعل اكثر واكثر. وكما شفتوا اليوم راني كنقي لكم، ها هي دي l'haricot، اي اللوبيا الخضراء كما تنقولوا لها حنايا، كنقولوا لها l'haricot، اللوبيا الخضراء. اليوم غادي نوجد الغديوه ديالي معكم. قلت لي ما لا نشارك معكم الغديوه ديالي. اليوم ندير معكم فيديو، صراحة توحشت ننزل فيديو بحال هذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم الفيديو ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. صراحة الواحد تيحير شنو يدير، كل مرة تيبقى يفكر وكل نهار شنو يدير. اليوم جات البالي ندير l'haricot، صراحة حتى كتجي بنينه زوينة، وانتم تشوفوا الطريقة اللي كنطيبها بها ما تشبعوش منها. الصراحة كتجي بنينه هاد الطريقة اللي كندير لها. حتى هاد l'haricot هادي صدقت الصراحة زوينة فتية. وما تنساوش اختكم باللي كيشوف الفيديو ما ينساش اختكم بلي like، التعاليق الزوينين ديالكم، هذا فضلا منكم وليس امرا، هكا باش حنا كنزيدو نتشجعوا اكثر وكنحطوا les vidéos. فالصراحه فاش الفيديو فاش كتحطيه ما كيكونش فيه واحد التفاعل، فاكيد راه ما بحال لي صافي كيجيك الاحباط، ما كتبقايش تبغي ترمي فيديوهات اكثر. ولكن فاش كتشوفي فيديو كاين اقبال عليه وكاين مشاهده و les likes وديكشي، فاكيد راه كتولي خصك كتحمسي، كيخصك كيف فوقاش تولي تحطي شي فيديو اخر. فالله يجازيكم بالخير، ما تنساوش اختكم فاش تحط شي فيديو ما تنساونيش ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم والمشاهدة ديالكم، فهذا فضلا منكم وليس امرا. انا دابا كنزول من هذاك الستك الخويط اللي كيكون هنايا، تيخصني ضروري نزولو منها ما يبقاش. فاش كنهرسها كيما شفتوا كيزول فاش كتهرس. واللي ما عجبتنيش راني ترميها بطبيعة الحال. الصراحة انا نديرها غير بالدجاج، غير بشنيتيفه ديال الدجاج كي تيقولوا. ودابا كيف ما شفتوا انا ساليتها في التنقية، يعني خديت غير نص كيلو، يعني غير ثمن غديوه وصافي. هنايا انا ضروري كنسلقها واحد شوية في الكاسرونه مع واحد شوية ديال المليحه، كنسلقها مع لما كنشحر الدجاج وديك الشيء مع البصيله كتكون هي تسلقت. المهم ديك الزفوره كتنقولوا حنايا ما كتبقاش فيها صافي. انا كما شفتوا راه درت هي ديك القشيوشات ديال الدجاج، درت داك جوينحات العنياق الكبيده ديك القانصه هما اللي درت صافي. كما شفتوا راكم الغلا ولا بزاف كلشي الصراحة الله. الدجاج دابا ولا داير 27 درهم، يعني الله يحضر السلامة وصافي. ما عرفت فين غاديين بهاد الغلا والله القاسم، الا ما بقيناش قادرين اللي بغينا ناخذوها اللي حطينا عليها يدينا كلشي غالي. مشيتي للحم داير 95 درهم، مشيتي للدجاج 27 درهم، مشكلة وصافي. وحق الله كنعيا كل نهار يوميا. انا بعدا كنبقى نفكر شنو غادي ندير للغدا، شنو غنفكر شنو غادي ندير للغدا كل نهار كل نهار. وعاد عاوتاني كتفكري العشاء عاوتاني. المهم كما شفتوا هي دي كتسلق. ها هي دي كتسلق. درت ديك قلت لكم ديك القشيوشه الدجاج، درت شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، مليحة زويته، بصيله وحيده، شحرتها مزيان. هنا حكيت مطيشه وحده، حبه وحده، باش كتعطي الخطورة شوية للمرقه وكتجي بنينه. وغادي نضيف حتى ها هي دي كتسلق. درت ديك قلت لكم ديك القشيوشه الدجاج، درت شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، مليحة زويته، بصيله وحيده، شحرتها مزيان. هنا حكيت مطيشه وحده، حبه وحده، باش كتعطي الخطورة شوية للمرقه وكتجي بنينه. وغادي نضيف حتى هذا المعدنوس مقطع كذلك واحد شوية. كما شفتوا انا تشحرت لي البصيله ديالي، صفيت ديك l'haricot وضفتها ديك الساعات. من بعد ما ضفت داك l'haricot عاد درت عليها ديك المطيشه اللي حكيت، وزدت عليها واحد المعلقة ديال المعدنوس، وشديت عليها الكوكوط ديالي. صافي تقريبا المدة ديال نص ساعة، يعني 30 دقيقة، كانت الغديوه واجدة. وصدقوني كتجي لذيذة بزاف بهاد الطريقة هذه اللي كندير انا، كتجي بنينه. جربوها ما غاديش تشبعوا منها، غادي تبقى تعجبكم بهاد الطريقة هذه، كتجي بنينه بزاف. ايوا شفتوا انا دابا صافي درت لها المريقه الكافيه نشد عليها الكوكوط. صافي هيا دي من بعد ما حليت عليها صراحة جات غديوه يا سلام. نتمنى الفيديو يعجبكم. المهم انا قلت نشارك معكم الغديوه ديالي. المهم نبان توحشت الصراحة ندير فيديو، ما عرفت نطول الصراحة، الله ما كنحطش ساعة الفيديوهات كنطول، فقلت لي ما لا نشارك الغديوه ديالي و عاوتاني ونجي معكم بنفس عاوتاني جديد ان شاء الله. غادي نبقى ندير فيديوهات بزاف هاد الايامات ان شاء الله، غادي نبقى ندير معكم فيديوهات حيت كنطول الصراحة الله، mais غادي نبقى ندير فيديوهات. هي ما تنساونيش اختكم les likes والتعاليق الزوينين وبارطاجيو مع الاهل والاحباب. الصراحة بغينا هاد القناة تكبر بكم ان شاء الله. وكما كتشوفوا فهنايا وصلنا لنهاية ديال الفيديو، فكنقول لكم مع السلامة والى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش بالتعاليق الزوينين ديالكم واللايكات ديالكم، و bye bye، بسلامه عليكم.